السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نروحو لشابيتر جديد واللي هو بريزونطاسيون دي نومبر غيال، الاعداد الحقيقية. كيفاش نقدمو الاعداد الحقيقية. الاعداد الحقيقية كاين زوج، كاين فاغي فيكس فاغي فلوطونت. فاغي فيكس هو مقسم على في الديسيمال، نقولو بلي جزء حقيقي جزء 20. عدد باغ اكزومبل نقولو 1.5، هي جزء حقيقي و 0.5 هي جزء 20. دونك ها هو الاكزومبل تاعنا. دونك هذا هو الاكزومبل تاعنا 7.8575 في الديسيمال. ريبريزونطاسيون قالك سور 8 بيت. اون جينيرال هي اصلا تكون على 8 تاع لي بيت، وهنا قالك 4 تاع لي شيفر ابخي لا فيرغول، 4 تاع لي شيفر ابخي لا فيرغول. كل ما بين شغل ربعة في 4 أرقام في الجزء الصحيح و4 أرقام في الجزء 20. دونك على حسب القسمة التقليدية هنايا فصلنا ما بين السبعة وما بين الآخر. السبعة نلقاها 1 0 1 1 1 في لاباس 2، في لاباس 2 هادي بتطبيق القسمة التقليدية. كون تشوفوا ديروا 7 قسمة زوج تولي 3 تعطيك 1، بعد 3 قسمة زوج تولي 1 تبقى 1، 1 قسمة زوج حاصل قسمة 0 والباقي 1. نطلعو من فوق من تحت لفوق، ما هي لي نتيجة صحيحة. ولا هادوك الأعداد ما بعد فاصلة نقعدو نضربو في زوج، بصح حتى نحبسو عند الرقم الرابع. بون 0.8575 فوا 2 عطاتك 1.7150. ندو نحتفظو بالان، نكتبو العدد كيما راه بصح بالزيرو. 0.7150 فوا 2 1.4300. نفس الشيء نكتبو الان، نحتفظو بالان، نحتفظو نكتبو 0.43. 0.43 فوا 2 تولي 0.86. 0.90 فوا 2 est égal à 1.72. هنا نحبسو باسكو كاين 4 أرقام بعد الفاصلة فقط، ثم نكتبو العدد من الفوق للتحت، وها هي النتيجة. دونك 7.8575 في الديسيمال عطاتك 0.111,1101 في لاباس 2. هذه هي فيرغول فيكس. دونك فيرغول فلوتونت. فيرغول فلوتونت يعتمد أساسا على E3E 754 وهو نوعان. E3E 754 سي بلو بريسيزيون يعتمد على 32 بيت، يتقسم على هذا الشكل. لكم بعد تشوفوا هذا في لاحقا. وكاين دوبل بريسيزيون. E3E 754 دوبل بريسيزيون تعتمد على 64 بيت. دوك تشوفوا هنا اش غادي نديرو، نهضروا على سين دو لا مونتيس. سين دو لا مونتيس اذا كان عدد موجب ولا عدد سالب. بعد نشوفوا الاكزامبل تاعنا. اذا كان 0 بوزيتيف، اذا كان 1 نيجاتيف. غادي نديرو دو اكزامبل. ليكسبونسون بييزي ينحسب بالاكسبونسون ريال بلس بيي. لو بيي تاعنا ينحسب 2 أس 1 موان 1 موان 1. الان اللي موجوده هنا هي اون جينيرال من نخدمو بالسامبل بريسيزيون هي 8 ماشي 11. هذه دوبل بريسيزيون، هي نخدمو بالسامبل بريسيزيون تولي 8. هي 8. دونك ملاحظة اون جينيرال
البي يكون 127 يكون 127 2 أس 8 ناقص 1 ناقص 1 128 ناقص 1. Donc, la représentation de la E3 de 754 de simple précision est هاي لي اس ام هنا سين دو لا مونتيس اللي كانت موجبة 0 لا سالبة 1 اكسبوزون بييزي اللي صبناه اكسبوزون بييزي نسيبوه الديسيمال نحولوه البينار ونكتبوه هنايا ولا مونتيس دوك نقولكم كي تحسبوها. ملاحظة أخرى إذا كان اكسبوزون غير 0 دونك اكسبوزون ديزي هو البي. ليكزومبل الأول 167 في لاباس 10 كيفاش شحال يكون في البينار. الأولى نحولوه نعطيكم طريقة. الأولى نحولو البينار هذا العدد ديسيمال ولا إكزا ديسيمال ولا أوكتال ولا في أي لاباس نحولوها البينار. بون هي توجور نخدمو بالبينار. Donc 167 la base 10 est égale. نحسبو 167. Donc نديرو الطابلو تاعنا. Un, deux, 4. بون هذا هو الطابلو. دونك 167 نقصو منها 128 تبقى 39. دونك هنا نديرو 1 39 صغير على 64 نديروها 0. هنا نسيتكم 167 بلوس هنا تاني بلوس. دونك 39 نقصو منها 32 7 تما 1 هنايا 16 0 8 0 7 نقصو 4 3 1 نبقى 1 دونك نصيبوها 1 0 1 0 0 1 1 1 لا باز 2. هذا هو العدد. دونك كيفاش نديرو لا مونتيس نورماليزي يا خاطر عندي دو زيكزومبل نديرهم. نكتبو العدد كيما راه نديرو نورماليزاسيون كشغل نكتبو لها كتابة علمية كيما كي نكتبوها 10 قوة دروك نديروها 2 قوة باسكو بالبينار فوا 2 à la puissance. Donc 1 2 3 4 5 6 7 7. Donc signe de la mantis est égal à 0. هادي ما تساويهاش حذاري. Donc exposant réel 7. exposant réel عندك 7. donc نحسبو exposant بيزي تاعنا اللي هو exposant réel plus بي. لو بي قلتلكم بلي 128 انا حسبته لكم في الكور بصح نعاود نديرو معليش باش تعقلوا عليه. 128 8 moins 1 2 à la puissance 7 moins 1 est égal à 127. Donc
بالتعويض نجد donc بالتعويض نجد donc billet donc exposant billet est égal 127 plus exposant réel 7 نزيدو هنايا est égal à 134. Donc il existe comme 134 à la base c'est converti vers le binaire. لازم نحولوها البينير دروك. Donc 134 0 1 1 0 dans la base 2. Donc 1 0 0 0 0 1 1 0 1 2 4 8 16 32 64. Donc, on est 128, 64, 32, 8, 16, 4. Donc on déroule une présentation tiens. Un bit. 0. خاطر رانا بوزيتيف هنايا. Donc 0. ويت بيت 1 هذا اللي صبنا احنا نكتبوه في الاكسبوزون بيزي 0 0 0 1 1 0. هذا اللي صبناه هنايا هنا 1 يا ما نسيتها 1 ما بعد فاصل نكتبوه هنا 0 1 0 0 1 1 1 نعمروها كاع بالزيروات حتى توصلوا ل 23 بيت. هذا هو الاكزامبل تاعنا.